اي. اقول يتعاقل علي الما يعرف الضيم. اي والله، اي. الما من جرح شن فهمه بالون. الله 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 الله. شن فهمه علي الابن ام الميش، انا ابن تستحي من حطة الحنة. الله، اي. انا ابن الكلام اللي ينقر بتجويد. اي كفو. مو ابن الذي بالهشع يدهن. يه. الورد مني تداين عطر من يحتاج ويجب نفسه القرنفل علي الدن. الكم ولاهلكم ان شاء الله. ابو الخطاب انا ابن الشروقيات، وابو حسين انا ابن رويحة السنة. انا وثم انا وثم ما موجود على مود وإلي انخلقت الجنة، ومتعلمة كظ العصا من الصفحات، من النص ابد ما الزم العودة، والمخوشة قلنا على ابو جابوك مو انشر واكتب هاي مقصودة. هارو من سلم من جمرة تطيح، انا ابن الصيف واكره طبع البرودة. الله. انا من تعابير رسموا شكل الريف، انا ما افتهم بسوالف الموضة، انا بس افتهم بالحكم ما مقيول، وعلى لسان فصال مفصلة الحسشة، من جابتني يمي توحمت بحزام، لذلك بالمبادئ ما صرت تتشة. انا احب الرسم بس ما صرت رسام، لان يقلق طبع الصبغ والفرشة. ورجاء ارد اغادر وحدة الموضوع، اذا تسمحوا لي اسولف خارج السكة. انا عندي عواطف حالي حال الناس، وهم عندي حبيب وساكن ببالي، ومن حق غزل اكتب لي لو كان بيت. الوطن غالي ولكن والفهم غالي، المصيبة بمطلعه ويتخربط الموضوع ويقلب على الوطن كل الغزل مالي. الله. ذاك اليوم ردت اكتب الولفه بيات، اي. وردت اوصف قذلته وعينه الوسيعه، بياضك قلت له كان اللبن مال اربيل، وعيونك كانها سنة وقذلتك شيعه، وعيونك كانها سنة وقذلتك شيعه. كفو كفو منك.